السلام عليكم الاخوان، كما كتشاهدوا معايا في الصورة هذه هي النهاية الرائعة ديال هذا الحمام اللي صراحة تغير 100%. بالنسبة للتفاصيل العمل كيفاش تخدم هذا الحمام راه كلها كاينه في هذا la vidéo، والنهاية حتى هي كاينه في هذا la vidéo هذا. كما كتشاهدوا معايا هنا الاخوان الحمام كان صغير، قلبنا على double الحيط فين كاين، لقينا double الحيط هنايا فيه واحد 20 سنتيم، زدناها في الدوش باش يولي عندنا الحمام كبير ويولي عندنا l'espace فين نديرو toilette castrer وفين نديرو الدوش ديالنا. كما كتشاهدوا هنا بعد ما ريبنا ديك 20 سنتيم راه زدنا 20 سنتيم في الدوش. كما كتشاهدوا الاخوان دخلنا طواليت حتى هي، لقينا double الحيط من اللور، دخلنا طواليت في الحيط كما كتشاهدوا الاخوان، toilette castrée حتى هي كما كتشاهدوا. غيجي الدور ديال ال dressage كما كتشاهدوا معايا الاخوان. هنا راه دريسينا الحيوطه ميزان، ضروري يكون الميزان الى بغيتي الزليج ديالك يجي مزيان. بالنسبة للتقابي ديال الربوني، جميع التقابي ضروري خاص تكون عندك ال cerclage الا بغيتي تقب التقابي ديال الربوني ولا ديال الطواليت، خاص تكون خدمة نقية. بالنسبة لهذه هي الزليجه الاولى اللي غنبوزيو في هذا الحمام، ضروري جاونا فيها التقابي ديال الربوني ديال لافابو، ضروري كما كتشاهدوا ضروري خاصها تكون عندك cerclage وتكون عندك الدوزان باش دير خدمة نقية. المعلم نبيل راه مركز على ليمون وعلى التقابي كما كتشاهدوا هنايا. بعد ما تقبنا التقابي هذه هي الزليجه الاولى اللي بوزينا في هذا الحمام، جاو فيها التقابي ديال اللابابو وجات فيها الرشاشه ديال الوضوء ديال الطواليت. وبالنسبة ضروري خاصها تكون جوج مشطات، وحده في الحيط وحده في الزليجه كما كتشاهدوا الاخوان. كنخدموا بعض المرة كنخدموا بهذه ديال 3 المليم وكنخدموا في الحيط ديال 9 المليم كما كتشاهدوا هنا. العمل ديالنا مستمر كما كتشاهدوا، دوزنا هاد la face ودوزنا la face اخرى كما كتشاهدوا. الحمام ديالنا راه قريب للنهاية. هاد الزليج ديال الاردن 120 على 60، تسناو النهاية، صراحة جا غزال. بالنسبة لبلاصه الدوش غندوزوها بال noir، فيها واحد 85 سنتيم هي هذه غدوز بال noir، تسناوها كما كتشاهدوا هنا. راه بدينا في بلاصة الدوش، دوزناها بهاد الزليج هذا ديال الهند. على حسب مول الدار اشنو كيبغي وال design اللي كيبغي هو. غتكون واحد les niches فوق الطواليت، تسناو النهاية. صراحة الحمام راه تغير 100% كيفاش كان وكيفاش ولا. كما كتشاهدوا هنا راه بعد ما ركبنا هاد الزليج ديال ال douche noir درنا les niches كما كتشاهدوا لينا فوق الطواليت. الخدمة راه كتهضر على راسها الاخوان. مرحبا بالجميع، كنتواجدوا في مدينة مراكش. بالنسبة للاخوان اللي كيشوفوا la vidéo دير واحد المتابعة ويوصلكم الجديد ديال المعلم نبيل، ولا تقدر شي نهار تبغي تصلح شي حمام ولا شي كوزينه ولا شي حاجة تلقى المعلم دير لي متابعات، تقدر تستافد من عندي، ولا كنت انا قريب لك نقدر نخدم لك انا. مرحبا. كما كتشاهدوا هنا بعد ما سالينا من الزليج في الحيط جا الدور ديال الارض، دوزنا لها الفورما ديالها كما كتشاهدوا الاخوان. ال caniveau ضروري خاص يكون في l'axe ديال بلاصة الدوش. بلاصة ال caniveau غنخدموها بال noir وغتخدم 4 bandes. بالنسبة تما les niches هي راه تفينات غتكون فيها الاناره ديالها. كما كتشاهدوا هنا بعد ما بوزينا الزليج ديال الارض، درنا ال caniveau في الزليجه، درنا ليه الزليجه ديالو كما كتشاهدوا الاخوان. بلاصة دوش راه داز 4 pompes كما كتشاهدوا. الصراحة داكشي غزال والخدمة راه كتهضر على راسها الاخوان. مرحبا بالجميع، اللي بغى شي حاجة مرحبا والف مرحبا، بغى شي اشارة مرحبا والف مرحبا. هنا النهاية راه قريبه ان شاء الله. كما كتشاهدوا معايا هنا قلت تقريبا النهاية قريبه. دوزنا ال mastic ديالنا، الاناره شعلت في les niches كما كتشاهدوا الاخوان. باقي غير القباص غيدوز في plafond وغتكمل الجمالية ديال هذا الحمام، وغيركب ال sanitaire وغتشوفوا النهاية كيفاش جات. خدمة نقية مع المعلم نبيل. مرحبا بالجميع. بالنسبة لداك الشرجم راه كان كبير بزاف وصغرناه، درنا فيه 30 على 30. وانتم الاخوان كما كتشاهدوا معايا هنا بعد ما جا ال plombier ركب sanitaire وال électricien ركب les niches، ركب الاناره ديال ال LED في plafond، ركب سبوطات والماء راه دايز كما كتشاهدوا. هاد lavabo هذا تا هو كيفاش جا، المراية كما كتشاهدوا تا هي على شكل دائرة. صراحة الحمام جا كيحمق. الى عجبكم ديروا واحد المتابعة، ديروا تعليق باش يوصلكم الجديد ديال المعلم نبيل. مرحبا بالجميع. toilette encastrée حتى هي داكشي جا رائع، تصاميم خطيرة. مرحبا والف مرحبا بالجميع، وشكرا على المتابعة، واللي كمل la vidéo حتى الاخر شكرا ليه بزاف.